شوفي، دوك نجي نخرج نديرو قهوه، تشوفيني في دارك، شنو تحبي تقولي له؟ الله يهديه. انا الحاجة اللي راهي غايضتني دركا parce que انا صح، دوكا نسقسيك، طفله تعطيها له ولا ما تعطيهالوش؟ طفله. ولو والله كان ما بعتوه يعرف. يداوي والله تعطيها له؟ ما يعرف. ما يعرفش. والله ما شوف، والله لا، ما ما تحلفيش الله. والله ما تعرفها يا امين. في رقبتك الا ما كنتش والله تدخل ما عندك تعرفها. للدار. هذه l'émission اصلا تحشم هذا رقبتك الانسان. إلا ما كنتش تدخل عندك للدار الدنيا. والله غير تبهدلني. معليش امين، امين. في رقبتك الا ما كليتش. انا الحاجة على بالك الحاجة ملحك. ما كلام ملحي، كلام ملحي، كي تدخل للخدمه، كي تدخل للخدمه، كي تدخل قال للخدمه. كنا عندهم للدار نتعشى. انا عايشه وحدي خويا، عندي بنات الله يبارك ما شاء الله، كنت تشوفهم تهبل. لا، سمحي لي، الا ما دخلتش عندك للدار ما كليتش ما ملحك. دخلتش عندي للدار ابدا. أبداً. عيب عليك اللي تهضر فيه، احتراما لوالديك. سمحي لي. احتراما. لا، سمحي لي في حاجه. احتراما لوالديك، والديك واش راح يسمحوا؟ على الكتاب. تحلفني، تحلفني تاع الكتاب. لا. انا لا. ام ثمانية اطفال، اللي مربيه ثمانية اطفال. لا. طفله كبيرة عندها 22 عام. معليش، صح، تمدي له طفله ما تمديهالوش؟ لا، ما يشرفنيش. ما يقدرش يدير لك شي حاجة ولا ما باش يدير لك يشرفنيش رايك ولا- أبداً. يعطيك الصحه، وكل شيء يتنحى الاسم ويتنحى وجهك، ما تكسرش راسك. يعطيك الصحة مدام، بارك الله فيك، تهلاي في روحك، الى اللقاء.